بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبنائي وبناتي أبناء الصف الرابع الابتدائي، يا رب تكونوا بخير إن شاء الله رب العالمين. تكون سنة سعيدة عليكم بإذن الله. نتكلم النهاردة عن الدرس الأولاني في المفهوم الأول، الأعداد الكبيرة. قبل ما نتكلم عن الأعداد الكبيرة حضرتك لازم نكون نفرق بين حاجتين، بين الأعداد الهندية والأعداد العربية. الأعداد الهندية قلناها قبل كده في إيه؟ وناخدها من سنة أولى، اللي هي صفر وواحد واثنين وثلاثة وأربعة وخمسة وستة وسبعة وثمانية وتسعة. دول اسمهم إيه؟ الأرقام أو الأعداد الهندية. الأعداد العربية اللي هم إيه؟ صفر واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة تمانية تسعة، دول اسمهم الأعداد العربية، ودول هنشتغل بيهم إن شاء الله رب العالمين بعد كده على طول. طيب حضرتك إيه؟ بقول لك أول حاجة جزء لازم تعرفه، بقول لك قراءة الأعداد. قراءة الأعداد حضرتك عندك هنا إيه؟ افترض كمثال عندي أربع عمارات. العمارة الأولانية اسمها عمارة الوحدات، يبقى العمارة الأولانية اسمها عمارة الوحدات. العمارة الثانية اسمها عمارة الألوف. العمارة الثالثة نسميها عمارة الملايين. يبقى عندي عمارة ايه؟ عمارة الوحدات، عمارة الألوف، عمارة الملايين، وآخر حاجة عمارة مين؟ المليارات. يبقى أنا عندي كام عمارة؟ عندي إيه؟ عندي أربعة: الوحدات، الألوف، الملايين، المليارات. أي عمارة دايما فيها دور أول، دور تاني، دور تالت، دور أول، دور تاني، دور تالت، دور أول، دور تاني، دور تالت، نفس الكلام. بس في المليارات هنتكلم عن الدور الأول بس، مش هناخد الدور التاني والتالت. طب إيه الدور الأول وإيه الدور التاني وإيه الدور التالت؟ اللي هم مين؟ اللي هم الآحاد والعشرات والمئات. يبقى كده نرجع مع بعض يلا. يبقى عندي هنا ايه؟ احاد وعشرات ومئات، يعني اقول له احاد عشرات مئات. احاد الالوف، عشرات الالوف، مئات الالوف. احاد الملايين، عشرات الملايين، مئات الملايين. بعد كده هنتكلم عن احاد المليارات، ده هنتكلم عنه السنه دي بس. يبقى هنا احنا دلوقتي اتكلمنا عن جزء مهم جدا، فرقنا بالاعداد العربيه والاعداد الهنديه، وعرفنا ان عندي اربع عماير: عماره الوحدات، الالوف، الملايين، المليارات. كل واحده عندها ثلاث ادوار زي ما احنا شايفين كده. يبلغ عدد سكان احد الدول حوالي الرقم ده. نسمة كيف نقرا العدد السابق؟ احنا هنقسمه مع بعض 3 3 3. بص كده في حاجه زي الواو كده، دي مش واو، دي كوما. طيب احنا قلنا اول ثلاثه اسمهم ايه؟ الوحدات. ثاني ثلاثه اسمهم الالوف. الثلاثه اللي بعد كده اسمهم ايه؟ الملايين. تقرا كل ثلاثه وتقول هم ساكنين فين. يعني بقول له هنا ايه؟ 102 مليون 334 ألف 404. احنا هنفهم الكلام ده أكتر مع الحل، وإن شاء الله الموضوع يكون سهل بإذن الله. تعلم لقراءة أي عدد نقوم بتقسيمه من جهة اليمين إلى مجموعات عددية وفقا لجدول القيمة المكانية، يعني حسب قيمته المكانية هو فين. وتكون كل مجموعة عددية متبوعة باسمها، ثم نقرأ العدد من اليسار. يعني هنا إيه؟ يعني أي عدد هنقرأ من اليسار. يعني كمثال الوحدات دول أقسمهم هم الأربعة والصفر والأربعة، يعني 404. الألوف 334. الملايين 102. المليارات مفيش حاجة. يعني السابق ده لما نحب نقراه ليه؟ 102 مليون 334 ألف 404. احنا كده ايه؟ قلنا العدد بتاعنا. لاحظ قراءة الأعداد التالية كمثال: قسموا وسكا وحدات ألوف ملايين ب 14 مليون 159 بعد منه 603. ممتاز. اللي بعد كده قسم 3 يبقى وحدات ألوف ملايين مليارات. يبقى كام في المليارات؟ يبقى 9 مليارات 526 مليونا 300 ألف 314. يعني كده حضرتك تعرف تقرا. بس نقسمه عباره عن اربع عماير، كل ثلاثه مع بعض، بعد كل ثلاثه بتعمل كوما. تلاقي الموضوع بالنسبه لك سهل، ما فيهوش اي صعوبه باذن الله. القيمه المكانيه وقيمه الرقم في العدد. لاحظ القيمه المكانيه وقيمه الرقم في العدد ده الموجود قدامنا، كل ثلاثه مع بعض، احنا زي ما اتفقنا كده. بعد كده ايه؟ وزعهم في الاحاد والعشرات والمئات. احاد الالوف، عشرات الالوف، مئات الالوف. احاد الملايين، عشرات الملايين، مئات الملايين. وبعد كده احاد المليارات او البلايين. في المجموعه الاولانيه الوحدات، القيمه المكانيه الاثنين موجوده فين؟ القيمه المكانيه احنا اتفقنا في الفيديو اللي فات قلنا هنكتب بالحروف، فاقول له ايه؟ احاد. يبقى القيمه المكانيه بكتب بالحروف. قيمه الاثنين في الاحاد مش هتتغير، يبقى 2 زي ما هي.
اللي بعدها القيمة المكانية للأربعة، الأربعة موجودة فين؟ أقول له الأربعة موجودة في العشرات. حلو جدا. وقيمة إيه؟ وقيمة الأربعة كام؟ أو أحط الأربعة عشرات يبقى أحط صفر واحد، أو أبص حضرتك هنا الأربعة كم رقم قدامها؟ واحد بس، فبحط صفر. طب القيمة المكانية للرقم إيه؟ خمسة، الخمسة موجودة فين؟ أقول له خمسة موجودة في المئات. أنزل خمسة وأحط لها صفرين لأن دي مئات، أو أعد كده أقول واحد اتنين. تعال نبص على الجزء بعد كده في المجموعة العددية بتاعت الألوف أهم الجزء الثاني. القيمة المكانية لرقم تسعة، تسعة موجود فين؟ ممكن أقول له أحاد الألوف، أو ممكن أقول له الألوف على طول مباشرة. وقيمته تسعة في الألوف، أنزلها تسعة، الألوف يبقى قدامها ثلاث أصفار أهو. بص كده بعد الثلاثة حطيت كومة. يلا بعدها القيمة المكانية رقم ثلاثة، ثلاثة أقول له عشرات الألوف، هقول له إيه؟ عشرات الألوف. انزل الثلاثه، عشرات يبقى انزل صفر، والالوف يبقى ثلاثه. تعال نتاكد من كلامنا، ادي الثلاثه قدامها كمان صفر، واحد اثنين ثلاثه اربعه، فحاطط اربعه. القيمه المكانيه لرقم صفر، الصفر موجود فين؟ هقول له ايه؟ موجود في مئات الالوف. قيمته الصفر في اي مكان هو صفر، ما بيتغيرش، قيمته ما بتتغيرش. في المجموعه العدديه الملايين، في الملايين. القيمه المكانيه لرقم ايه؟ واحد. تعال نبص الواحد موجود فين؟ القيمه المكانيه بكتب الحروف، اقول له احاد الملايين. قيمته انزل واحد، الملايين قدامكم صفر، هنعد كده واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة، فأقول له إيه؟ واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة، كل ثلاثة بحط لهم إيه؟ كومة. القيمة المكانية لرقم ستة موجودة فين؟ الستة موجودة في عشرات الملايين، عشرات الملايين. قيمته انزل الستة واحط كم صفر؟ عشرات يبقى صفر، والملايين لسه متفقين قدامها ست اصفار، ادي ثلاثة وادي ثلاثة كمان. القيمة المكانية لرقم سبعة، السبعة موجودة فين؟ برافو عليك اللي مركز معايا بيحل معايا، ممتاز. مئات الملايين، برافو. قيمته انزل سبعة، مئات يبقى احط صفرين، ادي بتوع المئات، والملايين احط ست اصفار، دول بتوع مين؟ بتوع الملايين، ممتاز. طيب في المجموعه العرضيه اللي بعد كده بتاعت المليارات، القيمه المكانيه ليه؟ للرقم 8 موجوده فين؟ في احاد المليارات. قيمته 8، المليار قدامه 9 اصفار، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. يبقى احنا دلوقتي عرفنا ايه؟ القيمه المكانيه وقيمه الرقم، وعرفنا نحل ايه الكلام ده كويس عليهم. تعال نخش على الجزء بعد كده. انتبه، قيمة الرقم تتغير داخل عدد بتغير قيمته المكانية، بمعنى الثمانية هنا القيمة القيمة المكانية بتاعتها فين؟ تقول لي مستر ده سهلة جدا، ده أول واحدة اللي اسمها أحاد. قيمته الثمانية في الأحاد 8 ما تغيرش. طب القيمة المكانية للرقم 8، 8 دي موجودة فين؟ تعال نبص مع بعض، دي 3 وحدات ألوف ملايين، وحدات ألوف في الملايين، يبقى دي موجودة في الملايين. أول حاجة في الملايين أحاد الملايين، ممتاز. اقول له عشرات الملايين، يبقى هنا موجوده في عشرات الملايين. وقيمته 8، المليون قدامه كم صفر؟ قلنا 6 اللي مركز معايا، 1 2 3 4 5 6، ممتاز جدا. مثال، اكتب القيمه المكانيه وقيمه الرقم الملون في الاعداد التاليه. تعال نبص هنا مع بعض، يلا بسم الله. ادي عند الرقم 6، 6 موجود فين؟ احاد عشرات مئات، ممتاز. هقول له ايه؟ مئات. انزل الستة، المئات قدامها كام صفر؟ الستة 1 2، يبقى احط قدامها صفرين، يبقى 600. كانت القيمة الايه؟ القيمة المكانية. وقيمة الرقم كام؟ الصفر هنقول احاد عشرات مئات، بعدها احاد الالوف، ممتاز، احاد الالوف. الصفر قيمته صفر في اي مكان مش هيتغير. يلا بعدها يا شباب، يلا ادي 3 3 3. الوحدات بعدها مين؟ الالوف، ممتاز. الملايين، ده احاد الملايين، ده ايه؟ برافو عليك، عشرات الملايين، اقول له عشرات الملايين، ممتاز جدا اللي بيحل معايا. عشرات الملايين. انزل الخمسه، عشرات يبقى احط صفر، والملايين يبقى احط ست اصفار، 1 2 3 4 5 6.
ممتاز جدا اللي بيحل معايا. تكوين اكبر عدد واصغر عدد. كون اكبر واصغر عدد من ايه الارقام دي. اكبر عدد، عشان نكون اكبر عدد نرتب الارقام تنازليا. يعني ايه تنازليا؟ يعني من الكبير للصغير. ونبتدي شرط تاني من اليسار لليمين، يعني من الشمال لليمين. يعني ايه يا مستر؟ تعال نبص كده. تنازلي يعني الكبير، من اكبر واحد هنا 8، بعد كده 7 برافو عليك، بعدها 6 ممتاز، بعدها 5 برافو عليك، 4 2 1. كده احنا عملنا ايه؟ اكبر عدد. يبقى هنا 8,765,421. طب اصغر عدد، لتكوين اصغر عدد نرتب الارقام تصاعديا من اليسار لليمين. بمعنى ابص هنا، ابتدي من اصغر واحد الواحد، من بعد منه 2، اللي بعد منه 4 5 ممتاز، 6 7 8. كده عملنا ايه؟ اصغر عدد. ممتاز جدا بيحل معايا. انتبه عند كتابة اصغر عدد لا نضع الصفر في اول خانة في اليسار، لان الصفر يسار العدد ليس له قيمة. يعني زي كده ملوش قيمة، ما ينفعش احطه ايه كده، احطه كده، احطه تاني واحد. كون اكبر واصغر عدد من الارقام دي. ابص هنا، تعال نبص كمثال. من اكبر عدد هنا التسعة، اللي بعد منه 8 7 6 ممتاز، 5 في 5 تاني برافو عليك، 4 3 في 3 تاني ممتاز، كوما هنا وادي كوما، 987,655,433. أصغر عدد أبتدي من الشمال كده أقول له إيه؟ 3 3 بعد كده 4 ممتاز، 5 5 ممتاز، 6 7 ممتاز، 8 9. كل 3 بعمل عنهم كوما، يعني أقسمهم كده وحدات ألوف ملايين. فبقول له 334,556,789. في شوية ملاحظات مهمين جدا جدا جدا، اللي هم إيه؟ المليون شكله كده. احفظه كويس. واحد قدامه 6 أصفار. هو أصغر عدد مكون من 7 أرقام. هيديك سؤال كده في الامتحان يقول لك ايه؟ اصغر عدد مكون من 7 ارقام هو المليون. المليون هو اصغر عدد مكون من، هتقول له 7 ارقام. المليار قدامه كام صفر؟ بص كده، قدامه 9 اصفار وهو العاشر. يبقى هو اصغر عدد مكون من 10 ارقام. يديك سؤال في الامتحان يقول لك ايه؟ اصغر عدد مكون من 10 ارقام هو، اقول له المليار. المليار هو اصغر عدد مكون من، اقول له 10 ارقام. مهم جدا احفظهم يا بطل. تعال نبص مع بعض. هو اكبر عدد، العدد ده اكبر عدد مكون من، تعال نبص مع بعض، ده اللي هو 9,999,999. اكبر عدد مكون من كم رقم؟ تعال نعد: 1 2 3 4 5 6 7. اقول له 7 ارقام. ممتاز جدا. اكبر عدد مكون من ده، عد معايا، نقسمه وحدات الوف ملايين مليارات. يبقى 9,999,999,999. يعني اقول له 3 و3 6 و3 9 و1 10، يبقى 10 ارقام. يبقى دلوقتي عرفت حاجه. اصغر عدد 7 ارقام اللي هو المليون. اصغر عدد مكون من 10 ارقام المليار. اكبر عدد لما اقول لي اكبر ابتدي اياك تسعات. بص كده، يعني قال لي 7 ارقام اروح كده بايه؟ 7 تسعات. 10 ارقام اكتب ايه؟ 10 تسعات. ممتاز جدا. يلا يا بطل اكمل ما ياتي. الملايين، كم في الملايين هنا؟ ممتاز، اللي ايه؟ الخمسه، يبقى 5 ملايين. كم في الالوف؟ اقول له 604 في الالوف. بعد كده 300 وين؟ 312. ب القيمه المكانيه للرقم 6. تعال نشوف الست، احط تحتها خط اهو. فبقول لنا وحدات الوف ملايين، يبقى ده موجوده فين؟ في المليارات. اقول له احاد المليارات. قيمته 6 في المليارات، احط 6. قلنا المليار قدامه كام صفر؟ ممتاز، اللي 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. ج اصغر عدد يمكن تكوينه باستخدام الارقام دي. عاوز اصغر عدد، هل هبتدي بالصفر؟ قلنا لا، الصفر مش هبتدي بيه، مش هحطه في الشمال. اللي بعد منه اللي هو مين؟ الاثنين. هقول له 2. بعد الاثنين احط الصفر بقى.
يعني خدت ايه؟ الاثنين والصفر. بعد كده اقول له 3 4 5 ممتاز 7 9 ممتاز جدا. انت كده كتبت العدد بتاعك. يلا بينا نخش على التدريبات بتاعتنا. واحد، اكمل جدول حسب القيمه المكانيه لكل رقم كما بالمثال. اداك مثال هو حله، اداك عدد، العدد موجود قدامنا هنا، فبقول له 672384. تعال نقسمه حسب القيمه المكانيه بتاعته. مين موجود في الاحاد هنا؟ برافو عليك، الاربعه. بعد كده الموجود في العشرات اللي هي الثمانيه، الموجود في المئات ممتاز 3، احاد الالوف 2 برافو عليك، عشرات الالوف 7 برافو، مئات الالوف اللي هي مين؟ اللي هي 6 عاش. يلا نقسمه وحدات الوف ملايين. مين في الوحدات؟ 6، العشرات 7، المئات ممتاز جدا 4، احاد الالوف الاثنين، عشرات الالوف 1، مئات الالوف اللي هي 3، احاد الملايين اللي هي مين؟ اللي هي 2 ممتاز. تعال نقسم تاني وحدات الوف ملايين. يبقى 841 مليون 327 ألف 516. تعال نقسم مين في الآحاد؟ ممتاز، 6، العشرات 1 برافو، المئات 5، أحاد الألوف اللي هي 7 ممتاز، عشرات الألوف 2، مئات الألوف 3، أحاد الملايين برافو عليك 1، عشرات الملايين عاش يا بطل 4، مئات الملايين اللي هي مين؟ اللي هي 8. تعال نبص عشان نكون العدد اللي بعد كده. اكبر عدد عندي هو موجود في مين؟ موجود في الملايين. موجود في الملايين يبقى هعمل كومتين، ادي كومه وادي كومه كمان. يلا نبص مع بعض يا بطل يلا. الموجود في الاحاد 3، ادي 3، العشرات 7، المئات 8. بعد كده احاد الالوف اللي هي 5، عشرات الالوف 6، مئات الالوف برافو عليك 4، الملايين احاد الملايين اللي هي ايه؟ 0، عشرات الملايين اللي هي ايه؟ 5. عاش يا بطل. تعال نبص كده. اكبر عدد موجود فين؟ اكبر رقم الواحد موجود في المليارات. وما دام موجود في المليارات يبقى اعمل 3 كومات، ادي كومه ادي 2 وادي الثالثه. الاحاد 9، العشرات 0 ممتاز، المئات مين؟ المئات 4. او ممكن تاخد كل 3. بص كده ده موجود في الالوف اللي هم مين؟ 183. اقول له 183 موجوده في الالوف. الموجود في الملايين 675. اقول له 675. المليارات موجود 1. فاقول له 1 مليار 675 مليون 183 ألف 400 ومين؟ 409. ممتاز. نقسم كل داتا مع بعض. ادي وحدات، ادي الوف، ملايين. يبقى اعمل هنا ايه؟ الملايين قلنا اعمل كام كومه؟ ممتاز جدا. اللي مركز معايا قال لي اعمل كومتين، ادي كومه وادي الثانيه. تعال نبص مع بعض يلا. الوحدات اللي هم 600 اهو 57. اللي بعد منها 324 ممتاز. اللي بعدها 811 811 مليون 324 ألف 657. ممتاز جدا اللي بيحل معايا. 2. اقرأ الأعداد التالية وأكمل كما بالمثال. اداك مثال هو حله. فبص هنا وزع الأعداد بتاعتي وحدات ألوف ملايين. الموجود في الملايين 100، الألوف 200 عند 45 ألف، بعد كده 876. عملها بالشكل ده. فنقسم مع بعض يلا. وحدات ألوف ملايين. مين موجود في الملايين؟ ممتاز جدا قال لي 9. بعدها في الألوف 453 ألف 624. ممتاز. يلا نقسم مع بعض. وحدات ألوف ملايين. مين موجود في الملايين؟ 417 عاش. 936 ألف 204. ممتاز جدا. يلا نقسم مع بعض تاني يلا. أنا عندي وحدات ألوف ملايين مليارات. مين موجود في المليارات؟ التلاتة. ممتاز. الملايين حلو جدا. اللي بيقول 679 سمعك يا بطل. ممتاز. الألوف
500 ومين 504 عاش يا اسد. بعد كده 200 ومين 213. الملايين اعمل كام كومه؟ ممتاز جدا اللي مركز معايا البطل قال اعمل كومتين، برافو. تعالى نعمل كومتين اهو. حول الساكنين في الملايين اللي هم ايه 27 مليون. الالوف 253,000. ال90 لازم هنا الوحدات لازم يكون عنده 3 اعداد او 3 ارقام. هنا عنده رقمين بس فناقصه واحد احطه في الشمال. يبقى عندي 27,253,090 ملايين. يبقى اعمل كام كومه؟ اعمل كومتين تاني. ممتاز اللي مركز معايا. الملايين 5 اكتب 5. الالوف 570,000 برافو عليك. و6 يبقى ناقصها كام صفر؟ ممتاز اللي قال لي ناقصها ايه؟ صفرين. 3 صل نقسم كده 3 3 1 يبقى هنا وحدات الوف ملايين يبقى 5,632,097. في 5 ملايين هنا دي 5 مليار لكن دي 5 ملايين يبقى اوصلها بدي. ممتاز. اللي بعدها تعال نقسم وحدات الوف ملايين 87,924,531. فين هنا ال 78 ايه؟ 78 مليون. دي 78 مليون دي 5 مليار دي 200 لا يبقى اخر واحده. ممتاز جدا اللي بيحل معايا. وحدات الوف ملايين مليارات 5 مليارات 623 مليون 230,589. فين هي؟ ممتاز اللي شاور عليها قال لي اول واحده برافو عليك. بعد كده وحدات الوف ملايين الملايين 298,192,135. ممتاز اللي بيحل معايا برافو عليك. 4 اكتب القيمه المكانيه للرقم الذي تحته خط كما بالمثال. اديك مثال هنا الف اللي تحتيه خط العدد ده. تعال نبص مع بعض دول 3 وحدات. يبقى هنا اقول له ايه؟ احاد الالوف عشرات الالوف. هقول له ايه؟ عشرات الالوف. ممتاز اللي بيقول جاوب معايا. رقم ب ادي عندي وحدات الوف يبقى ده موجود فين؟ في الملايين. اول عدد في الملايين اسمه ايه؟ ممتاز احاد الملايين. ممتاز جدا احاد الملايين. وحدات دول الوف. اول واحد في الالوف اسمه ايه؟ برافو احاد الالوف. ممتاز. رقم د هنا انا عندي احاد عشرات. ممتاز جدا اللي بيقول معايا وقال لي مئات. يلا وحدات دول الوف ده موجود فين؟ احاد الالوف. تاني واحد اسمه عشرات الالوف. ممتاز اقول له عشرات الالوف. برافو عليك. اقول وحدات الوف ملايين يبقى ده موجود فين؟ في المليارات. اول حاجه في المليارات اسمه ايه؟ احاد المليارات. ممتاز جدا. وحدات الوف ملايين فين في الملايين؟ اقول له ايه؟ احاد الملايين عشرات الملايين مئات الملايين. اقول له مئات الملايين. برافو عليك اللي بتجاوب معايا. يلا يا بطل انا عندي الوحدات دول الوف. دي تالت واحده في الالوف يقول له احاد عشرات مئات. هقول له مئات مين؟ مئات الالوف. برافو عليك. اقول له وحدات بعد كده ايه؟ الوف. اقول له احاد الالوف. ممتاز. عشرات الالوف. هقول له عشرات الالوف. برافو يا بطل. وحدات الوف بعد كده بعد الالوف ايه؟ الملايين. احاد الملايين بعدها عشرات الملايين. ممتاز اقول له عشرات الملايين. ممتاز جدا يا بطل. يلا وحدات الوف ملايين فين في الملايين؟ احاد الملايين بعدها ممتاز اقول له عشرات الملايين. برافو عليك يا بطل. 5 اكتب قيمه الرقم الذي تحته خط كما بايه؟ بالمثال. ادي حل واحد هنحل بعد كده. 1 الف الخمسة قلنا قيمة الرقم أحط بالأصفار أعد قبلها 1 2 3 4 فأقول له 1 2 3 4 يعني 50,000. ممتاز. اللي بعدها اداك عدد زي كده أدي 18,517,260. أنزل التمانية
تعال نعد كده قبلها كام واحد؟ 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. ممتاز جدا. بعدها دول وحدات، دول ألوف. الخمسة موجودة في إيه؟ أحاد الألوف. يبقى أحاد الألوف يبقى كام صفر؟ 1 2 3. ممتاز. أو أعد قبلها قبل الخمسة 3 أعداد. تعال نبص للأربعة أنزلها. كام عدد قبلها؟ 1 2، فبحط 2. أو أقول الأربعة موجودة في المئات يبقى قدامها صفرين. قيمة الصفر في أي مكان قلنا عليها يساوي كام؟ صفر. ممتاز. اللي بعدها أنزل التسعة. دول وحدات، دول ألوف، دول ملايين، دي مليارات موجودة في المليارات يبقى قدامها كام صفر؟ برافو عليك، لأقل 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. ممتاز جدا. اللي عمال يحل معايا ممتاز جدا. وحدات، ألوف، ملايين، يبقى السبعة إيه؟ في الملايين. فين في الملايين؟ في عشرات، عشرات الملايين يبقى 10 يبقى صفر، وملايين يبقى 6 أصفار. ممتاز اللي بيجاوب معايا. يلا السبعة أنزلها. دول وحدات، دي موجودة في الألوف. الألوف يبقى كام صفر؟ 3. 1 2 3. أو ممكن تعد كام رقم قبل السبعة وتحط أصفار. اللي بعدها التسعة أنزلها. أقول دول وحدات، ألوف، دي موجودة في الملايين. أحد الملايين، عشرات الملايين. أدي 10 والملايين أحط كام صفر؟ ممتاز جدا، يقل 6 أصفار. أو ننزل التسعة وعد الأصفار قدامها واكتبهم. اللي بعدها الواحد بنزله. ادي عندنا ايه؟ 175 مليون 483 الف 940. طب هنا ايه؟ يبقى وحدات، الوف، ملايين. واحاد الملايين، عشرات الملايين، مئات الملايين. ادي مئات يبقى صفرين، والملايين كام صفر؟ ممتاز. اللي عمك حل معايا وقال 6 اصفار. وحدات، الوف، يبقى احط السته موجوده في الالوف. فين في الالوف؟ في العشرات. الالوف عشرات يبقى صفر، والالوف يبقى 3 اصفار. برافو عليك. 6. في الصيغه العدديه دي اداك هنا 234,565. الرقم الذي يقع في خانة العشرات. مين في العشرات؟ تعال نبص مع بعض. أقول له ده أحاد، بعدها مين؟ عشرات يبقى 6. برافو عليك. مئات الألوف، أقول له أحاد، دول اسمهم وحدات، دول اسمهم إيه؟ ألوف. مئات الألوف يقول له إيه؟ أحاد الألوف، عشرات الألوف. ممتاز جدا. مئات الألوف اللي هو 2. أحاد الألوف هو مين؟ دول ألوف قلنا عليهم. مين في أحاد الألوف؟ الأربعة. ممتاز اللي بيحل معايا. 7. حوط الرقم الذي يمثل القيمة المكانية في العدد ده. الألوف، مين اللي موجود في الألوف؟ أول دول وحدات، أول 3 يبقى ده موجود في الألوف. أول واحد في الألوف اللي هو مين؟ اللي هو 5. برافو عليك. المليارات، أول وحدات، ألوف، ملايين، يبقى مين في المليارات؟ ممتاز جدا اللي قال لي 3. مئات الملايين، أول وحدات، ألوف، ملايين. مين في الملايين؟ الصفر، ده موجود في مئات الملايين. برافو عليك. مئات الألوف أقول له وحدات، ألوف. أحاد الألوف، عشرات الألوف، يبقى مئات الألوف هو مين؟ اللي هو 2. مئات أقول له أحاد، عشرات. ممتاز جدا اللي قال لي مئات اللي هي 9. عاش يا بطل. عشرات الألوف هقول له وحدات، ألوف. مين موجود في عشرات الألوف؟ أقول له أحاد الألوف، عشرات الألوف اللي هي مين؟ اللي هي 9. ممتاز يا بطل. الملايين هقول له وحدات، ألوف، ملايين. مين في الملايين؟ الملايين يعني أحد الملايين قصده الواحد. ممتاز جدا. 8. كون أكبر وأصغر عدد باستخدام الأرقام التالية. عاوز أكبر عدد من دول. يلا أول واحد مين فيهم أكبر حاجة؟ التسعة. اللي بعدها 5 4 3 2. يبقى عندي 95,432. ممتاز. أصغر حاجة أقول له 2 3 4 5 9. ممتاز جدا اللي هو 2 وإيه؟ 23,459. اللي بعدها أكبر عدد أبتدي مين؟ التسعة. ممتاز. اللي بعدها 7 5 3 0. يبقى 97,530. أصغر حاجة أبتدي بالصفر؟ لا، أمال نبتدي بمين؟ ممتاز. أقل 3 بعدها صفر، بعدين 5. ممتاز. بعدها 7، بعدين 9. عاش يا بطل. يعني 30,579. يلا نكون أكبر عدد من دول اللي هو مين؟ السبعة. اللي بعدها مين؟ الخمسة 3 2
1 0. برافو عليك. اللي هو كام؟ 753,210. أصغر حاجة ابتدي بمين؟ الصفر ولا ابتدي بالواحد؟ ممتاز، ده قال لي واحد، بقول له واحد بعدها صفر بعدها مين؟ 2. ممتاز. 3 عاش يا بطل. 5 7. برافو عليك يا بطل، بتحل معايا. يبقى هنا ايه؟ 102,357. عاش يا بطل. اختر الإجابة الصحيحة من الإجابات المعطاة. واحد، الرقم موجود في خانة مئات الألوف. مين موجود في خانة مئات الألوف؟ أقول له إيه؟ وحدات ألوف. أقول له أحاد الألوف، عشرات الألوف، بعدها مئات الألوف. ممتاز، اللي هي إيه؟ الستة. 2، القيمة المكانية للرقم 3. تعال نبص مع بعض. دول وحدات، دول ألوف، ده مين؟ الملايين. يبقى ده موجود في الملايين. فين في الملايين؟ ممتاز، اللي قال لي أحاد الملايين. عاش يا بطل. 3، المليار أصغر عدد مكون من كم رقم؟ أرقام بتاعته قلنا نحفظه. ده كام؟ ممتاز، اللي قال لي إيه؟ سمع حد بيقول 10. برافو عليك يا بطل. طيب، قيمة الرقم 7 في العدد ده. السبعة دي موجودة فين؟ موجودة في الألوف. طب الألوف يبقى قدامها كام صفر؟ قدامها 3 أصفار. ممتاز جدا. يبقى هنا إيه؟ ده قيمة الرقم، حطه بالأصفار. 5، قيمة الرقم 2 في خانة عشرات الملايين. عشرات الاثنين، عشرات يبقى صفر. ملايين كام صفر قلنا؟ ممتاز، انا سامع حد بيقول 6. برافو عليك. طب اي واحده دي؟ اللي تحتها اللي هي رقم ايه؟ اللي هي ج. 6، اذا كان عدد سكان احدى الدول 65,724,033 نسمه، فان القيمه المكانيه للسته السته هنا. فاقول له وحدات الوف ملايين. فين في الملايين؟ احاد الملايين بعدها. ممتاز جدا، اللي قال لي عشرات الملايين. اكمل. دول وحدات، دول ألوف، ملايين، يبقى 7 ملايين. أقول له 7,412,563. برافو عليك. ب، قيمة الرقم 3. قيمة الرقم حط دي بالأصفار. ممتاز. 3، أدي التلاتة أهي. دول وحدات، دول ألوف. موجودة فين في الألوف؟ في عشرات الألوف. عشرات يبقى صفر، الألوف يبقى إيه؟ 3 أصفار. أو ممكن تحط التلاتة وتعد كام رقم قدامها. أكبر عدد يمكن تكوينه من الأرقام دول، من أكبر واحد فيهم 8. اللي بعد منه يا بطل يلا. 6 5 1 0. ممتاز جدا. يلا د، الرقم الموجود في خانة المليارات في العدد ده. فأقول له الوحدات ألوف ملايين. مين في المليارات؟ ممتاز جدا، اللي قال لي إيه؟ اللي قال لي 8. أصغر عدد يمكن تكوينه من الأرقام دول. طب مين أصغر واحد فيهم؟ الصفر. أنا هبتدي بالصفر في الشمال؟ قلنا لا، هبتدي بمين؟ 2. ممتاز. 2 بعد منه الصفر، اللي بعدها 4 6 8 9. ممتاز. يبقى 204,689. ممتاز جدا، بيحل معايا. واو، القيمة المكانية للرقم 5. 5 دي القيمة المكانية بتاعتها فين؟ أقول له دول وحدات، ده ألوف. فين في الألوف؟ الخمسة. ممتاز جدا، قال لي آحاد الألوف. عاش يا بطل. قيمة الرقم 0 في العدد ده. 0. قيمة الصفر في أي مكان يساوي كام؟ صفر. هي ما بتتغيرش. احنا كده نكون خلصنا الدرس بتاعنا. ربنا يفرحكم واولادكم دايما، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.